الشام عمري بس عم نفطر. سلامات صبايا، كيفكم؟ طمنوني عنكم. اشتقت لكم كتير، رجعت لكم فيديو جديد. اليوم اول ايام الي بماليزيا. هلا اول يومين ما صورت لانه كنت كتير تعبانه والجو اختلف علي. بعدين بلشت اصور عشان احكي لكم اكثر. في كتير اسئله سالتوني اياها، اليوم رح جاوبكم عن كل الاسئله اللي سالتوني اياها. واليوم حبينا نفطر الصبح لفات فلافل. في فرق بين لفات الفلافل بسوريا وهون. نحن بنعملها بالخبز السوري، هو اطيب. هون بيعملوها بالتورتيلا، ما كتير عجبتني صراحه. قبل ما نيجي على ماليزيا كنا مستأجرين شقة سياحية. بهاي الشقة السياحية هي عبارة عن مجمع بيدخل فيها مسابح، نادي رياضة، مكان للشواء، كتير أماكن، حتى ألعاب وهالشغلات. فاليوم حبيت نزل الأولاد يلعبوا بالمسبح وكتير انبسطوا وكتير كيفوا. أحلى شيء إنه المسبح مع أطلالة، لأنه هي البلد دافية وصيف، يعني ما فيها شتاء. والحلو فيه كل هدول الخدمات بتركيا كانت بتدفعي عليهم. هون لا، إذا كنت أنت مستأجر البيت مع آجار بيتك خلص ما بتدفعي عائدات، هدول يعني خدمات مجانا. فهي بهي الشغلات أرخص من تركيا. الأكل، البيوت، الآجارات، هدول الشغلات كلها أرخص من تركيا، حتى الملابس. رح فرجيكم البيت. هو عبارة عن شقة فندقية أو بيت سياحي بنقول له. نحن هذا البيت أخذناه حوالي أسبوع واحد، مثل ما بتعرفوا ساعتنا جداد بالبلد. فحتى البيت الثاني ممكن أخذه وكمان ما أخذه غير شهر، يعني لأنه جديدة بالبلد فلازم أعرف أي منطقة بتناسبني أو قريبة من مدرسة أولادي أو هيك هاي الشغلات. فهلا رح فرجيكم البيت. أول ما بتفوتوا من الباب فورا هون المطبخ. هلا هذا هو فلتر المي، بيعطي مي باردة وسخنة، بس هي المي هي بتعطي دافية كمان، ما بتعطي باردة، بس في برا. ما عندهم جلاية ما بعرف ليش. ميكروويف، غاز على اللمس، وخزن. في ادوات مطبخ بسيطة، شوفوا مثلا هيك يعني بتكون كمية قليلة، شايفين؟ وهون اغراض الصحون والزبادي وهالشغلات. والبراد عندهم بيجي صغير. سياسة هذا البلد انه ما في عندهم برادات كبيرة، ما بعرف شو السبب، ما بيطبخوا لانه المهم هون الطاولة، هي طاولة السفرة. فيها طبعا كم كرسي، يعني حسب عددنا كتار علينا كمان. وهذا هو الصالون، هو عبارة عن صالون صغير. هي الكنباي بتجنن، مريحة بالليل بقعد عليها وكتير مريحة على فكرة. بس أحلى شيء بالبيت هي شجرة الزيتون. أهلي عندهم شجر زيتون، فكل ما بشوفها كتير بنبسط فيها، وحتى شكلها كتير حبيته، بتذكرني فلسطين. فالله هيك يفرج عن أهلنا بفلسطين. وشام وعمر دائما بياخذوا هي الكنباي اللي أنا كتير بحبها، مريحة كتير. هي الصغيرة. وهي الطاولة كتير حبيتها على فكرة، بلاستيكها هي بلاستيك بس كتير عملية وكتير حلوة، كتير عجبتني. هلا هون برندة كتير صغير، لانه قلت لكم هي شقة يعني فندقية. هدول تعلوقات، وهذا مثل حبل بننشر عليه الاغراض، بندخله او بنعيفه برا وبننشر اغراضنا عليه. وهون بتجي الغسالة مختلفة عن الغسالات العادية، بتكون هيك طبيعتها بس هي غسالة عادية. قالوا لي كوالالمبور يعني معناها ارض الطين، مثل ما انكم شايفين حتى النهر هيك لونه طيني او لونه بني. هلا ما بعرف اذا هاي المعلومة صحيحة 100% ولا لا، فاكتبوا لي اذا بتعرفوا هاي المعلومة. في كتير بنات فاتوا على القناة جديد، نورتوا القناة، يا ميت اهلا وسهلا فيكم. فعم بيسالوني شو سبب تركك لتركيا. ان شاء الله الفيديو الجاي رح احكي لكم ليش تركت تركيا. وبنفس الوقت في كتير منكم عم بيسالني عن ماليزيا. انا لساتي جديدة بالبلد، فهي الشغلات انا عم بستكشفها هلا جديد. اي شيء رح استكشفه رح احكي لكم عنه. مثل ما بتعرفوا هذا هو باب البيت، فبتجي هون المطبخ، هون الصالون، بيجي 3 ابواب هون.
الباب الاول تجي هي غرفه الاولاد، رح فرجيكم اياها. الشغلة اللي كتير ما بيقدروا يستغنوا عنها هون هي المراوح السقفية، مثل بسوريا ذكروني ايام سوريا، هلا بتركيا مو موجودة كانت. هاي غرفة الاولاد بيجي فيها تختين بس كبار، وهون بتجي كومودينة صغيرة، بس اللي شيء ما حبيت انه ما في خزن، هلا ممكن بس بهذا البيت انا ما بعرف، فحاطين مثل ما شايفين تعالي عشان الواحد يعلق ثيابه. انا حاطة هون الشناتي. بيجي على الجنب الثاني التواليتات او الحمام. هلا هذا هو الحمام، بس انه مكان الدوش ما في باب مثل ما كنتم شايفين. الغرفة الأخيرة هي غرفة الأب والأم. هي بتجي عبارة عن تخت كبير وتخت صغير، يعني ممكن ما بعرف شو خاطر ممكن إذا عندك بيبي. فمثل ما كنتم شايفين هي الغرفة في كومودينة صغيرة نفس الشيء، وفي شباك كثير حلو هيك بيشان المنظر هيك يضل مبين. والحلو انه الواحد اذا سطح هون بيشوف هذا المنظر، يعني كثير فكرة حلوة. على فكرة تصاميم بيتهم اذكياء فيها جدا. هو مثل ما كنتم شايفين يعني المشكلة الوحيدة انه ما حاطين خزن، بس ما تاركين لا مكواي لا مكنسة كهرباء لا سشوار، كله حاطينه. حتى المناشف كانوا حاطين اياهم هون، احنا مستغربين منهم، حاطين شيء 6 7. هلا هون بيجي الحمام، هذا الحمام مثل هذاك الحمام، وبيجي هون غرفة الدوش مثل ما قلت لكم ما أنا مسكرة، بس حلو إنه إذا بدك تشطفوا حمام بصير تشطفوا لهم، فحبيت الفكرة. الشغلة اللي لقينا فيها معاناة أول ما جينا إنه هم البريز عنده مثل دول الخليج بيجي 3، هذا بدول الخليج موجود. فنحن تعذبنا كتير يوم ما قعدنا ندور حتى جبنا يعني هذا بريز عشان نشحن موبايلاتنا. والحلو فيه إنه هذا بتشغلوه يعني هيك انطفيناه بتشغلوه هيك، يعني إذا عندك طفل حلوة هي الفكرة. وكمان الحلو عندهم لكل مكيف في له زر، مثلا هذا زر المكيف اللي بيكون عليه احمر، وهون في زر للمروحه تمام، وفي زر للضوء، وفوق كل هذا بيجي في كمان جهاز للمكيف وجهاز للمروحه. والمروحه عندهم اياها قويه، يعني بتقووها 1 2 3 4، بس بتكون قوتها كتير عاليه. يعني بكل غرفه في مكيف ومروحه، لانه الجو عندهم شوب وفيه رطوبه شوي. هاي رز، وانت بتحب الرز؟ مندي. وهاي تبولة سلطة عودة شامبتنا. هاي سلطة. وين البرغل؟ برغل؟ ايه هنا ما في برغل. ما في برغل. هذا مسبحة؟ ايه. وهذا متبل. هاي أول شاورما بماليزيا، الشاورما من مطعم يمني ما؟ دوقة. عندك اليوم الثاني حبينا نروح على المول لحتى نصرف مصاري، يعني لازم نصرفوا من الدولار اللي عملتهم رينجت. المشكلة هون انه رحنا مرات كتيرة على الكازية على الصراف الأهلي نصرف، ما قدرنا لأنه ما عنا حساب بنك هون بالدولة اللي عايشين فيها بماليزيا، لأنه لسه ما عنا إقامات حتى. فهون جينا على هذا المول، كان فيه بحيرة تحت، يعني أنا ما بعرف كتير المولات، وكانت التكييف ضعيف والجو شوب، الصبح بيكون جو شوب ورطوبة ومزعج. فلما جينا كان في هون شحاطات كتير حلوة، وأنا إجري كانوا عم بوجعوني كتير من السفرة، فقلت لحالي بدي أشتري شحاطة. هون الكل هيك بيلبس على فكرة. دورت للأولاد كمان لأشترلهم، ما لقيت عقياسهم، حتى عندهم نمرات كبيرة، يعني مثلا نحن عندنا آخر نمرة 40، هون لا عندهم 41 وأكتر. استغربت يعني بهاي الشغلة. بعد ما صرفنا هون طلعنا على المول الثاني مشان نشوف ونتسوق. كلاسيك بوتيتو بريد، لا مع البطاطا. شكله مبين طيب. وهذا كيكة سادة، وهي كيكة كاكاو كمان ب5. هذا التوست عندهم كتير طيب، هذا كأنه توست بالشوكولا. في شيء هيك بالزبيب والقصاص زبيب. وهذا بيجي لونه هيك على زهري، شايفين هدول هيك شكله، بس ما بعرف شو يعني شو جواتهم مواد. مكتوب هون انه شو في جوا. بيربل سويت بوتيتو بالبطاطا الحلوة. توست سلايس. هاي جواتها كمان بطاطا. هذا مثل ما موجود بتركيا صمون صغير، وهي بالشوكولا. هذا أكلاتهم ممكن، وهذا طبقهم مشهورين فيه بركي.
هلا فايتين على الماركت. الموز طلع قديش رخيص؟ ب 63 سنت. 63 سنت هذا؟ ايه 63 الوحدة؟ سنت. لا مثل هدول الفواكه مو شغل بلدهم بتجي اغلى. لما ما بكون شغل البلد بتجي اغلى لانه هن عندهم الجو صيف فبيروحوا بيستوردوها هي من برا. يا جماعة هذا العنب عندهم يا شكله مختلف جدا وبيجيبوه برات البلد. ما بعرف اذا صناعتهم هذا بس انه يعتبر غالي عندهم ما بيجي رخيص. هدول الشغلات بيستوردوها من برا انا بعرف. يعني مثلا طلعوا البرتقال ب 40 يعني يعتبر غالي كتير. هذا شو خاص ولا لا؟ لا خاص ليكو خاص نفس الخاص التركي بفرجك. ما بيشبهوا له. بلا ليكو بس هن هون داحشينه دحش. شو هذا؟ الفطر وشايلينه مثل ما هو هذا مثل الكوريين. فطر كامل 3 أصناف. بس شوفي لقينا الخسة العادية اللي بتجي هيك مثل السوبر ماركت عامل لكم اياها باقة ورد سعرها 3. هذا البطيخ بس انا ما مجربه ولا مرة وما بعرف هل هو طيب ولا لا. عم فكر اجيب وحدة عشان نجربها. كمان سعرها رخيص يعني 21 رنجت يعني 100 جرام هيك سعرها. شوفوا في انواع تانية بيشبه بطيخنا وهذا بطيخ تاني وفي هي بيقولوا كتير طيبة عليها. ما بعرف انا ولا مرة جربتها. انت جربتها؟ بيجيكم شغلة تنصدموا فيها انه البطيخ الاحمر عندهم اياه بطيخ اصفر. تعال نجربها. هي انا حابة اجربها. لازم نجربها بس يمكن طعمتها نفس الأحمر ما بعرف. تعال ناخذ وحدة. ناخذ. فرجيها لعمر. عمر اي وحدة ناخذ عمر؟ اي وحدة؟ 2 يلا تمام. السمك عندهم كتير رخيص. عندهم انواع واشكال. شوفوا هذا مين عمر؟ مين هذا؟ سلطعان عايش؟ هدول الدجاج متبلينهم وانه فورا لتسوون تطبخوها. وهذا كمان دجاج. شو هذا؟ هي شو اسمه رجلين الدجاج. مو بياكلوها بيطبخوها شوربه. وهي كمان صدور دجاج مقطعة على الشرايح. شوفوا هاي الاندومي. هاي اندومي لإلهم ما؟ اندومي كورية بين مكتوب على يا اما ياباني لانه ما بعرف مكتوب الطول. هن مشهورين بالاندومي والرز. وهي الاندومي اللي بنشتريها نحن. هن الاندومي من عندهم اصلا من اندونيسيا وماليزيا. هدول هيك فورا تحطي فيهم مي وتاكليهم ما بتطولي ولا لا بدها شغل ولا بدها تعب. عرفتوا؟ انواع واشكال عندهم كتير اندومي. هن فليكس على شكل دبدوب. هاي ميلو. هاي على شكل نجمة. اشكال كتيرة على فكرة. باسطنبول ما في الا شكلين 3. هون مكترين الاشكال كلها. حلو بالبسكويت بيجي منوع وبكيس كبير. طلع منوع كثير والله. وكيس كبير كامل كله مع بعض. هذا شكله اكتر شيء يعني بشهي من كلياته. بسكويتة اللوتوس ارخص من تركيا كانه ما بعرف. اللوتوس هلا صار العلبة ممكن 75 ليرة الوحدة. دول مشاريب الكولا وهيك الغازية. دقت هذا مو طيب تبعيته. كتير عندهم مشاريب. شوفوا هاي بطاطا وشيبس بطعمة القريدس وما بعرف شو والاسماك. ما بعرف كيف بياكلوا الاكلات. طلعوا هاي بطعمة الاسماك. شايفين طعمة الاخطبوط. وهي البازيلا كمان. طعمة البازاليا. اي والله. وهي سبونج بوب. عمر هي سبونج بوب. هي شو؟ طعمة هي فاكهة التنين اظن. لا هدول مجففات. ايه لا مو مجففات. مجففات سويت بوتيتو. إيه؟ شرائح بطاطا حلوة مجففة. بدنا. شو هذا؟ هي الأعشاب البحرية عشان تلف السوشي. الله. شوفوا ما في ناس كثير بتعمل على فكرة بالبيت.
حاطط لكم شغله انا شايفتها من قبل، انه ببيعوا هيك بالاناناس لبن مع الاناناس هيك، يعني بيشربوها شرب مثل العيران، ما بعرف. في نكهات كتيرة شايفي. كثير شفت بالشارع ببيعوا هيك شي، يعني ما بعرف شو هدول، بس هيك انه مثل شيبس وكذا عاملينه على ايده كأنه ما بعرف. شوفوا طلع هيك انواع شيبس منوعة بكيس كبير كتير، بس انا بحسها بتنضرب لانه كيس كتير كبير. طلع شوفوا كتير بيجيبوا هيك شي بالجملة، يعني بأكياس كبار. الركن كله الركن الصيني، وهي بتشوفوها بالفيديوهات على اليوتيوب بشفطوها مثل الجيلي، بس كاتبين انه قبل ما تشتري اقرا عن منتجات، ممكن يعني يكون فيها لحم خنزير او غيره، مو صح؟ ودهن خنزير وهيك شغلات. حاطين هون التخليطة الصينية، اكيد كلكم تعرفوا التخليطة الصينية. شوفوا كيت كات بالبطيخ بالموز، طلعوا كلهم موجودين انواع واشكال. طلعوا بهي ما بعرف بشو، ماتشا ما ماتشا، عن جد عنده انواع واشكال. وهي بالبوظه يلا تعال عمر خذ. عمر بطيخ اصفر. شام بطيخ اصفر. شو طعمته شو؟ شو طعمته؟ طعمته مي مثل مي. مثل ما طعمته مثل الاحمر. يلا طالع شو فيها؟ اخترت شيء بدي اياه اغمض عيني. جبت هذا. شو تختاري؟ شو هاي؟ انا حبيت شارككم جوله بالبيت، مع انه هذا البيت ما رح اقعد غير فيه اسبوع، عشان تاخذوا هيك فكره عن ماليزيا، اذا حبيتوا تجوا سياحه او حبيتوا تجوا تستقروا هون، كيف الوضع كيف الامور. ومثل ما شفتوا انا اول مره كمان بروح السوبر ماركت وبعمل فيها جوله، فحبيت نتعرف مع بعض على السوبر ماركت وعلى الاشياء اللي موجوده، لانه في ثقافه مختلفه بيننا وبين دول اسيا. فان شاء الله يا رب تكون عجبتكم الفيديو. اذا عجبكم لا تنسوا لي باللايك والاشتراك وشاركوا الفيديوهات مع رفقاتكم، وهلا بقول لكم سلام.